السلام عليكم، معكم اسماء على قناة اسرار وحيه لاجتياز الامتحانات. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا un autre vidéo concernant la fiche lecture. كيف ما كنعرفوا حنا ديما، هذه هي la première question اللي تتحط ديما. La première question هي la fiche lecture في chaque examen كيتحط، في chaque régional كيتحط. كيطلبوا منكم انكم تصاوبوا la fiche lecture، و la fiche lecture ديك la première question ما يمكنش لكم انكم تغطيوها، لانها vraiment راه شي واحد ال question اللي هي facile. ها la première chose. وثاني حاجة هي انها خصكم تكونوا نتوما حافظين هاد les informations هادو اللي نعطيهم لكم، خاصكم تكونوا نتوما حافظينهم. وهذه كتطبق بالنسبة les trois romans، حيت هي la première question اللي كتحط la fiche lecture ديال ال roman اللي كيتحط لكم، soit La Boîte à merveilles، soit Le dernier jour d'un condamné ولا Antigone. Donc غادي نبداو على بركة الله concernant la fiche lecture ديال La Boîte à merveilles. اول حاجة كيطلبوا منكم le titre، donc نتوما كتلاميذ خصكم تكونوا ضابطين كيفاش تكتب La Boîte à merveilles. Le nom ديال l'auteur احمد الصفريوي. La date et lieu de naissance، يعني مكان وتاريخ الازدياد، né en 1915 à Fès. Date et lieu de décès، يعني مكان وتاريخ الوفاة، le décès هو الوفاة، donc mort en 2004 à Rabat، donc à l'âge de 89 ans، يعني كانت عنده 89 عام فاش مات. Donc la date de l'écriture، يعني وقتاش تكتبات، في 1952. La date de publication ولا de parution 1954. Le lieu de l'action ولا où se passent les événements، الاحداث تدور في مدينة فاس. كيف ما كنعرفوا، ضروري خصنا نكونوا حنا حافظين واحد deux romans ديال l'auteur احمد الصفريوي اللي كتبهم من غير La Boîte à merveilles. Donc شنو اللي عندنا؟ عندنا le chapelet plutôt، سمحوا لي، Le Chapelet d'ambre، وعندنا Le Jardin de sortilèges. الا سولوكم على l'époque historique، غنقولوا لهم la colonisation française. Le genre de littérature عندنا le roman autobiographique. Donc parmi هادو اللي déjà انا je les colorie en couleur jaune، هادو اللي لونتهم انا ب la couleur jaune، كيبانوا لكم باللون الاصفر، هادو اغلبية هما اللي كيتحطوا. شنو اللي كيتحط لينا؟ Le titre، يعني خصكم تكونوا نتوما ضابطينو كيفاش كيتكتب. كيتحط لكم السمية ديال l'auteur، يعني خصكم تكونوا مدربين عليه كيفاش كيتكتب. و le genre كيف ديال داك le roman اللي كنكتبو، ما كنكتبو اللي كنقراو plutôt. ما كنكتبوش غير autobiographique، لا، خصكم تكتبوا هذه كلها roman autobiographique. هذه كلها خصها تكتب roman autobiographique. Donc عندنا شنو هو l'objectif ديال l'auteur باش انه هو يكتب هذا ديال l'auteur؟ هنا l'auteur، شنو هو l'objectif ديال l'auteur؟ كيف ما كنعرفوا، ما جاش احمد الصفريوي ويكتب لينا هذه، كان عنده واحد الهدف. شنو هو le but من هذه الكتابة هذه؟ هي انه احمد الصفريوي voulait raconter sa vie d'enfance pour échapper de la solitude، يعني الهم الوحيد اللي عنده هي s'évader de sa solitude. Donc هنايا s'échapper de sa solitude، يعني الهروب من الوحدة ديالته. الا سولوكم شنو هما les personnages principaux au niveau ديال La Boîte à merveilles، on a quatre، اللي هما شكون؟ اللي هو سيدي محمد، هو l'héros ديال هاد l'histoire هادي. هو ولد لاله زبيده وسيدي عبد السلام، عنده 6 سنين. عندنا La Boîte à merveilles، هذه ما نساوهاش. الا قال لكم شنو هما les deux personnages principaux اللي عندنا، غنقولوا هي La Boîte à merveilles، حيت هي علاش دايرة القصه، وعندنا هو سيدي محمد. شنو هي La Boîte à merveilles؟ La Boîte à merveilles نقدروا نعتبروها هو c'est un ami، هو واحد l'ami، c'est le seul ami ديال سيدي محمد. علاش؟ حيت هو حنا الا بغينا نعرفوا به، وهو واحد le jouet préféré ديال سيدي محمد. كان كيلعب به فيما كيحس بالوحده، كان كيهز ديك La Boîte à merveilles وكيلعب بها وكيعتبرها كانها صديق ليه. Donc كاينه sa mère اللي سميتها لاله زبيده، عندها elle est âgée de 22 ans، وعندنا son père اللي سميتو عبد السلام، سيدي عبد السلام، مولاي عبد السلام، اللي âgé de 40 ans، و le métier ديالو c'est un tisserand. Donc هادو هما les personnages principaux عندنا: سيدي محمد، La Boîte à merveilles، لاله زبيده، سيدي عبد السلام. Concernant les autres personnages، عندنا بزاف، à savoir عندنا الشوافه. ولا اللي تنقولوا ليها la voyante كنزه، ولا لاله كنزه، ولا الشوافه كنزه. كاينه رحمه، رحمه هي c'est la mère ديال زينب و la femme ديال دريس العواد. كاين دريس العواد هو le père ديال زينب، حتى هو عنده le même âge بحالو بحال le père ديال ال narrateur، بحال عبد السلام. زينب هي ديك البنت اللي ما كيحملش، هي la fille ديما مضارب معاها سيدي محمد في l'histoire كامله. عندها 7 سنين، normalement سيدي محمد عنده 6 سنين، alors que زينب عندها 7 سنين. كاينه فاطمة البزيويه، هي ديك la voisine qui partage avec eux le même étage، يعني هي ديك la voisine اللي ساكنة معاهم في même étage، حيت حنا كيف ما كنعرفوا ان الدار ديال الشوافه مناش كتكون؟ le sous-sol، le sol، ولا نقولوا في ال rez-de-chaussée كاينه لاله كنزه la voyante، هي اللي شاده لتحت. Après كاين premier étage، شكون اللي ساكن فيه؟ ساكنة فيه la famille ديال زينب. Après كاينه deuxième étage، هاد ال deuxième étage هذا est partagé entre deux familles، la famille ديال le narrateur و la famille ديال دريس، ديال علال le jardinier. Donc فاطمة البزيويه هي جارتهم اللي تتبارطاجي معاهم ال même étage، وراجلها هو علال. علال ال métier ديالو هو un jardinier. كاينه عندنا لاله عيشه، لاله عيشه هي الصديقة المقربة ديال لاله زبيده، اللي كانت déjà ancienne voisine قبل ما يجيو هنا، كانت عندهم، كان جارتهم. Donc هاد لاله زبيده هادي، plutôt هاد لاله عيشه هادي، كتكون في زنقه الحجامه، و son mari سميتو مولاي العربي. مولاي العربي هو اللي غيتزوج، هو اللي غيدي المراة الثانيه، مازال في واحد le chapitre غي ابورديوه لينا. كاين le دريس le teigneux، كاين هنا جوج ديال دريسات، كاين دريس le teigneux وكاين دريس العواد. دريس هذاك الثاني هو دريس المتعلم، هو l'apprenti ديال سيدي عبد السلام. كاين مولاي العربي، مولاي العربي هو le mari ديال لاله عيشه، وهو اللي غيتزوج لنا بالمراة الثانية اللي هي بنت الكوافور اللي سميتو عبد الرحمن. كاين عبد الله، هو واحد le personnage évoqué par le père، تيقولوا عليه بانه هو l'épicier اللي كاين في الحومه. كاين عندنا سيدي العرافي، هو داك l'aveugle، le voyant aveugle اللي كيسكن في، فين كيسكن؟ كيسكن في ال quartier ديال السفاح. كاين عندنا زهور، هي واحد الشخصية غادي تكون عندنا، غيجبدوها في le chapitre 11، واحد الشخصية اللي عجبات le narrateur، راه على قبلها كاع فاش كان قال لك كان بغى باش يصاوب واحد ال poème بسميتها هي، بقوة ما هو تغرم وتعجب بالجمال ديال زهور. كاينه سلامه، سلامه حتى هي غادي تبان لينا في ال chapitre 11، هي la marieuse professionnelle، هي السيده، هي الخطابه، الخاطبه، يعني كنقولوا حنا الخاطبه، هي اللي غادي تجيب العروسة المولاي العربي باش انه هو غادي يتزوج بالمراة الثانيه. Donc هي اللي غتكلف ليه بديك المراة، هي اللي غتكون جابتها ليه. كاينه لاله فاطمه، هي la caissière ديال le bain maure. وعندنا واحد ال personnage غيتحدثوا عليه، هو سيدي محمد بن الطاهر. هذا ال personnage هذا غيكون عندنا ان شاء الله في le chapitre 5، هذا هو le coiffeur ديال le quartier، غيتوفى. عندنا حموسه، حموسه هو واحد un camarade de نسيب، le vrai nom ديالو سميتو عزوز بروده، ولكن حيت هو قصير طلقوا عليه بانه سميتو حموسه، انا قصوى. كاينه لاله خديجة وكاين l'oncle عثمان. لاله خديجة هي la femme ديال l'oncle عثمان، وعثمان عندنا هاد لاله عيشه هادي، plutôt هاد لاله خديجة هادي و l'oncle عثمان وهاد l'esclave هادو ولا مباركه، هادو واحد الشخصيات غيبانوا لينا حنا. فين غيبانوا لينا؟ غيبانوا لينا في واحد le chapitre، je me rappelle pas exactement quel chapitre، ولكن هادو غادي تعاود لينا عليهم القصة ديالهم. شكون اللي غادي تعاودها؟ غتعاودها رحمه. هذا غير c'est un récit enchâssé، يعني هنا غير غيتابورداو لينا، غير غيجبدوهم لينا، غيقولوا لنا الحكاية ديال هاد l'oncle عثمان. هذا هو واحد الراجل اللي هو شارف، تزوج بواحد البنية اللي هي صغيره، واحد السيدة اللي هي صغيرة سميتها لاله خديجه، وكان مخرجها منها. وهاد العائلة هذه ديال l'oncle عثمان ولاله خديجة كانت عندهم واحد السيدة خدامه عندهم كتسمى مباركه. Donc à titre d'information، حنا الا بغينا نقولوا راه عندنا بزاف ديال السميات ديال خديجه. راه كاينه هاد لاله خديجة هذه اللي هي مرت عثمان، l'oncle عثمان، وكاينه كاينه واحد الاسم عاوتاني ديال خديجة اللي هي خت رحمه، وكاينين واحد المجموعة ديال الخديجات غيتذكروا لنا في واحد le chapitre، هما جيران ديال لاله عيشه. Donc وكاين عندنا. جوج علالات، كاين علال راجل خديجة اللي هاد ديك خديجة اللي قلت لكم بان راها ان اخت رحمه، راجلها سميتو علال، وكاين عندنا علال le jardinier. Donc عندنا جوج ديال علال وعندنا ثلاثة ديال خديجات. خديجة مرة خديجة اللي كنعرفوها اللي غتكون مرات l'oncle عثمان، كاين عندنا خديجة اللي غادي تكون اخت ديال رحمه، وكاين دوك خديجات، كاين je pense واقيلا يمكن شي ثلاثة ديال الخديجات كلهم سميات، هادو كيكونوا جيران ديال لاله عيشه. بهكا غنكون انا ساليت هاد la fiche lecture. نتمنى انني نكون وصلت لكم المعلومه، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.